بصراحة ايكيا هاد حسيت فيه لمسه عربية، فيه ذوق عربي يعني. يعني شوفوا مثل هاي الخزانة عندكم هيك حاطين بقلبها التسريحه والمرايه، تحسوا في شيء هيك style نا، style اللي بيحبوه العرب هيك يعني، اللي style ال luxury شوي. المساحات انه شوفوا الخزانة كتير كبيرة، لا يعني حسيته مختلف شوي يعني، مو كأثاث، الأثاث نفسه بس كتوزيع الأثاث، عرفتوا؟ لا فيه شوية style luxury أكثر هن كترتيب اللي مرتبينه إياه. أنا كثير على فكرة بحب أجواء إيكيا، يعني أجواء ديكوراتهم هي جوي يعني كثير بحبهم، بس إنه أنا خلص مليت يعني، صار فرشنا كثير هنيك منهم يعني، لدرجة حتى بيتي الأخير ما فرشت منهم، كنت خلص مالة من إيكيا يعني، فهلا كمان لسه مالة. وهذا التخت حلو، هذا حلو، شوفوا ما كنت منتبهة، تخت أطفال هيك هالحجم. شوفوا هذا الحجم المناسب، هذا قديش بيجي طوله؟ قديش طوله هذا؟ خليه يجي حسام يشوف لي يا حسام. شوف هذا تخت صغير هيك، هالحجم بدنا هيك، ما بياخد مساحة لبيرلا وميلا، بنشتري لهم نفس المقاس. وشوفوا ما بيوقعوا، ما بيخوف. صغير كثير هذا لبيرلا هذا. ولا ميلا كمان. لا صغير كثير. لا مو صغير. بيكبر والله بيتكبر. ايه بيتكبروا هدول تخوتة ايكيا. والله ما هو صغير، حتى عميلة بيروح 3 سنين معه يعني. بس حلو انه بيتكبر، بس انه ايه هيك هذا ما بياخذ مساحة، خلص ما بياخذ مساحة. لا وانا عم بخاف على بيرلا لانه لسه هي بتوقع يعني، ما انا متعودة على نومة التخوتة العادية يعني. نحط لهم مثل هالمكتب الحلو. ايه هيك بيسع، شوفوا مساحة بيزيد يعني. لقيت لها بيرلا تخت كتير حلو، تعي تعي كتير، لقيت لها تخت حلو بجنن، تعي شوفي surprise لإلك هاد. يعني ما عم ترضى تترك الوردات ابدا. تعي شوفي، تعي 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 شوفي هذا عليه بلومن، شوفي wow والله كتير حلو. ايه ما عجبها، ما عجبها، بس مفتوح. بس هذا كثير صغير، بس هذا على حجمها هي، ما بتوقع منه. والله هذا تختها، هذا هي هيك مقاسها. ايه ما اختلفنا، لساتها صغيرة، بعد سنتين. شوف مع الفراشة اللي فوقه والغيوم بجنن، كثير حلو. حلو والله حلو. بعد ال baby ما بينحط بهيك تخت، ال baby بيوقع صح؟ ورجينا شو مكتوب؟ ما مكتوب انيته لل baby اصلا. هي عجبها هون. هذا كمان حلو كثير. هذا نفس الشرشف عنا اياه. بيعرفوا يلعبوا فيه. هذا تحته مو تخت، هون تحته العاب. بابا ماما انا فيك العاب اصلا؟ لا بس العاب. ماما انا عندي اياها عند البيت. وهي عنا منا بالبيت صح. نحن عنا كل ايكيا بالبيت. مكان للالعاب ولا هيك؟ ايه كثير حلو، بس ما بتستفاد انه غير انه رفعت التخت لفوق، بس هاي الفائدة. هو هيك يعني، قصدي ما انه استفدت من مساحة تخت ثاني يعني. ايه مش مكان للالعاب يعني. مكان للالعاب. هون مثل خيمة فيه. كيفك؟ لا غير شكل جو الأطفال، غير شكل. حلو التخت هذا.